ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ بصوا بقى، انا جبت البتاعه دي بس ايه لسه ما جربتهاش، عايزه اجربها معاكم، قلت اجربها معاكم. فتعالوا نجربها سوا ونشوف ايه عمليه ولا مش عمليه. اول حاجه هي معاها ايه بقى؟ بصوا معاها دي ومعاها دي الخروم بتاعتها تخينه، دي رفيعه. ومعاها كمان دي، تعالوا نشوف استخداماتها بقى. ومعاها برضو دي. اول حاجه حط كده، اظن كده ركبت تمام. عايزين بقى نجربها. تعالوا اول حاجه نجرب البصل. هي بتطحن البصلايه بس مش كلها، بتطحن اللي جوه وبتبقى ده بقى ده من البصل. تمام. بصوا اول حاجه طحنه البصل كده، هي طحنته حلو بس مش زي الكبه، يعني عايزه مجهود كده. تعالوا نجرب حاجه تانية. بصل بقى، تعالوا بقى نجرب دي. لازم تسمعي التكه دي كده. تمام. تعالوا بقى نجرب ايه، نجرب الخيار. حلو. بصوا الخيار ده. بصوا الخيار بعد ما خرطت الخيار طلع ايه، قشره طلعت كده. بصوا عملت الخيار ازاي، قطعت الخيار حلو بصراحه. بصوا شرايح خيار. تمام. الخيار تمام. نجرب بقى حاجه تانية، نجرب بقى جزر. بصراحه خرطت الجزره كلها. بصوا خرطت الجزره شرايح بس حلوه بصراحه برضه. لا جميله فعلا، مش فيها قوي البصل او انا ما عرفتش اعمله كويس، مش عارفه. كل حاجه تمام. دي بقى يا ولاد كده جربنا اتنين. نشيل دي وجربت دي بتاعت الجزر والخيار، ودي بتاعت البصل. في بقى واحده هنا تانية رفيعه، دي بتاعت ايه بقى مش عارفه. يعني عملنا البصل وعملنا الجزر والخيار، دي بتاعت ايه؟ تفتكروا دي بتاعت ايه؟ بصوا يا جماعه، اللي جاب بقى لو حد جاب حاجه زي كده وجربها، حد جاب المنتج ده وجربه يقول لي دي استخدامها ايه، التالتة دي استخدامها ايه الرفيعة دي. يعني لو حد جاب المنتج ده وجربه يقول لي حلو ولا وحش. تمام. ويقول لي بقى الرفيعة دي استخدامها ايه. يعني انا جربت اتنين، جربت المتركبة دي وجربت دي بتاعت البصل، دي بقى انا مش عارفة استخدامها ايه. فاللي جاب المنتج ده او يعرف عنه حاجة يقول لي دي استخدامها ايه، ويقول لي حلو ولا وحش.